النودلز إلها كتير طرق، بس هي الطريقة إذا جربتوها ما رح تلاقوا أطيب منها، خاصة الصوص اللي بنحضره مشان نضيفه فوقها. الطيابة عم تنزل نزول بالصحن. شوفوا معي الطريقة. أول شي رح نجهز الخضار، بصل، جوانح، فلفل رومي، كل الألوان اللي عندكم، وجزر رح نفرمه لأصابع رفيعة. لما بتنفرم الخضار وبتتجهز بتحسوا الطبخة خلصت. هلا بنجيب طنجرة بنحط فيها زيت نباتي ومعلقة صغيرة توم مهروس، وبس يدبل بنضيف صدر دجاج مقطع على شكل شرايط. بس يتغير لونه معلقة كبيرة ملح، معلقة كبيرة فلفل أسود، ومعلقة كبيرة فلفل أحمر، نص معلقة صغيرة زنجبيل، ونص معلقة صغيرة كركم، وبنحركه على النار لحتى يستوي تماما. وبس استوى الدجاج بنضيف الخضار اللي فرمناها كلها، وعلى نار هادية بنحركهم كل شوي لحتى الخضار كلها تدبل وتستوي مع الدجاج. طبعا لما يستووا ما رح نضل قاعدين، رح نجهز الصوص. بنجيب صحن كبير وبنحط فيه نص كاسة كبيرة من صوص الصويا، معلقتين كبار من صوص البندورة، أي صوص بندورة متوفر عندكم، أنا بستخدم الباستا صوص، وبعدين معلقتين كبار من الكاتشب ومعلقتين كبار من النشا، كاستين كبار من المي العادية، وبحركهم منيح. يعني كل كاسة مي بدها معلقة نشا، معلقة كاتشب، ومعلقة من صوص البندورة، وبس أخلطه منيح بضيفه فوق الدجاج والخضار اللي استووا مع بعض وصاروا جاهزين. بالنسبة للنودلز أنا استخدمت السباجيتي كتير رفيعة، هي تستخدم لأكلات النودلز، وسلقتها ربع ساعة وبعدين ضفتها فوق الخليط الرائع اللي صار عندي، وخلطتهم كلهم مع بعض، تركتهم على نار هادية تقريبا ربع ساعة وصارت الأكلة جاهزة. وإيش طلعت لكم نودلز طيبة طيابة لذيذة لذيذة لا تقولوا حاجة، ما رح تتوقعوا الطعمة لتجربوها. بقى جربوا هالطريقة وشوفوا ما أطيبها، وإن شاء الله صحة وألف هنا على قلبكم يا رب.